حتى سايبه ما عندي. امس لقيت الصخاله حلوة وياها بنتها جت تجيب لها، ايش تاكل الصخاله؟ حلوة وياها فراخ صغير. يسلم بالصخاله. تموت. تموت؟ إيه. نجيب لها خضرة من هاي، عندنا زبالة يمنا وتاكل بيها. جدا. بشيشين اجيب لك صخله. امس رجال حاطها بالسوق وياها فراخ صغيرون. والكلب وما قدر. كم فرخة. صخاله. ها. بس اذا شفت احنا ما لنا علاقة. ولك الصخاله حلوة هنا نوكلها بالزباله، تكبر منها ونبيعها نستفاد بيه. هاي الواد بدي بزباله هواي بالشارع وربيها الصخاله بشيشين يوم يطلع يسرح بيها. ماما، انا الدراجة صحية. صدقون الصخاله هي وبنها يقولون نبيع حليب هواي، ها؟ كرار يحلبه كل يوم. كافي. كرار يحلبها الصبح عنده. لكن اذا شريت ما لي علاقة بيها. كانت تشرد هي؟ يشرب شاي يحلبها. نربط الأماية وبنها نعيفه يمها مهدود. ابنها حلو صغير وانا عجبني بنها وهي هم حلوة. ها ترى غالية. لا، الصخله رخيصة بس الطلع غالي. تدون تجي خوش تجي تجي الورشات هات تدون. يحلبها. ترى تعرف الصخاله يوم الصبح؟ خوش قدر هذا، ما احسن ما حاطين خبزنا بعلاقة بس كل ما يكسرون. اقول لك وين باع الحليب مال الصخله؟ كان استفاد بين طلع فلوسها من الحليب. امير صدق خلينا نربي. شو تربي مخالف؟ صخول نجيب. ها؟ والله حلوة الصخله، عجبتني امس جيت اشتريها. تفيدنا نشرب منها حليبه منها ونجيب لنا دجاجات هم يبيضون لنا. هذا الاكل اللي يوقع من عندنا. ها؟ جايبه خرابين. اكو قبل كانت النسوان عايشه من الدجاجات. قلت والله هسه. اكله حتى هاللحظة. ها؟ بشيشين هذا بيبسي بارد بشيشين. باريس. باريس، هذا بيبسي باريس طيب. بيبسي باريس بشيشين، شوفوا شلون طيب ومجرش، شوف هني. هاك هاك ذوقه. شوف هني. هاني 14. هذا بيه رقم بيبسي باريس، والله بيه ارقام بس ما ينشافن. والله رقمهم 0750 42 عليهم. ها 288810 مكتوب بالموبايل بالهذا. لا موبايل. بالبطل حاطين رقمهم. هسه لمن تودوا له طلب جولة؟ مو شوفوني قاعدة اتغدى، لمن تودوا له طلب جولة؟ شنو هاي؟ اسمها نجمة زهراء. اسمها نجمة. ادخلي. شيش انطيني علاج على الشربايه حباب. زهراء، اسمها نجمة زهراء، حساب. تعاي شوني علاج على الشربايه بالعلاقة، جيبي لي اشتريته ب 45. زهراء اسمها نجمة زهراء تزير. اليوم العلاج كلش غالي. زهراء اسمها نجمة. قوة نزل له 1000 دينار. لا تقول زهراء. قلت هسه ينزل له 5، يقول هو علينا غالي وعد معميلي هم. نجمة. ماما. ها جيبوا له علاج حبابين، خلنا نقول لك وياهم من عنده خطيه. شنو خبصه هنا؟ علاج شلون على الشربايه من الساعة اشتريته. علاقة به وايد وياك. تعال وش تعال. لا لا. شوف شلون اصيح لها، مشيت تصيح زهراء. نزل. امير خلنا اقريك. اقريك ترجع المدرسة. انت كرار اقريك وارجع. لا ما أقدر. شو احسن لك ضل تلعب بوبجي. ايش مستفاد والله من البوجي؟ هسه هجيب. كل يجي تعيين عن على الشرطة قدمي. عامل زين بس لا ما اكو مرات يطلبون مواليد. انت مو تعرف السوق؟ ما تتعين سايق مال اسعاف. من يعيني سايق ما سايق. يعينون بك هو. هم يحبون على العمر الصغير، يقول لك هذا عمره صغير يعني شلون الشاب. ها هذا يصير ينبلع بالبيبسي. شاي مو شاي. هذا الظهر بعد الاكل، هذا مال شو اسمه. لا. شوفوا هاي الرجلي، هاي رجلي، هاي شوفوا الرجل شلون مفسوخه. هذا يلحمها هاي الكبسول. اي هاي مرسومه قدام شن، هاي شوفوها، هاي شوفوا الرجل. اي هذا هاي ايش يسمونه؟ ما ادري شو يسميه هو هذا الدكتور. ماكو هاي العلاجات بالمستشفيات، لا تصدقين. تروحين تشترينه من برا 40 45 هاي العلاجات، ماكو مال المستشفيات، وين اكو هيك علاجات؟ لو تموتين. هذا وحده ب 11000، هذا شوفي هذا وحده ب 11000. تعال شنو هذا؟ ودي بس شلون ودي الاثير من عنده هذا. هاك شوني ما بيه حل. خطيه وتعطيك كلياته. ما بيه حل. حبابه. هذا وحده شوفوا 11000 سعره، وهذا ب4. تعاي. اعطينا الحلاوة خلاص منها. تعطيك الحلاوة. حلاوة؟ اعطينا انا خذها لك. بعد اكو حبوب وينها؟ ها هاك. هسه انا شو اخذت والله؟ اخذت من هذا؟ اي هذا. هذا الباكر لازم ناخذ باليوم حبايه. انا. بعد لازم من هذا يصير هسه سوى عادي. ترى خلنا نرجع اخذ ثاني. اقول لك هاي الحبوب يمكن راح تنومني. وتناس. اي هو تاخذ هنا ينام. تاخذ هنا ينام. حبوب بيبسي باريس يصير مطعم وبيبسي باريس. شوفين تعال تعال وين عرفت انت الذبان؟ دني ليهم. بعد شوي العصا نقلى طماطة. روحي. نقل طماطة شنو قلنا؟ نقل سمك. عد السمك بالمجمدة. روحي. يلا. انت عليك مرتين. بيانات اشتريت محجارة رجلي ب2000. ب2000. اقعدي اقعدي. قعدي. يلا. سويت هاي. سويت هاي يلا. يلا. طيب الاكل. بيضة هاي بيضة. الاكل طيب، قلت لك نكلين نكلين. ما عرفت لا تعال. يلا تعال. هذا هاي خضرة. شوني تعال طلبت علاج خطية. يلا تعال. شوني تعال هاي مكاني. ما بيش حيل؟ تعال. ما بيها حيل. تعال وين؟ أين أمي؟ كانت نوع خطبة بذبانة. أين أمي؟ أمي. وشنو هذا الذبان؟ صدقوني الذبان هواية. عايف هاي الوادم كلها وجاي بس علي الذبان. Watch out. Marked a location. Watch out. يلا تعالي تعالي. آخر مرة. يلا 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 دوسي. يلا. Marked a location. Watch out. يلا آخر مرة. Marked a location. وقت تقولون بالمحكمة. يلا. بالمحكمة الجديدة مال الأحداث. محكمتنا الجديدة بالطابق شو اسمه مال الأحداث. الصبيح باكر تلقاني بالمحكمة. تريد تشوفني خل تجي هناك تشوفني، هناك نلتقي. باكر محكمة رندة. ريحك. الو. اسوي سمك اليوم، اريد ناكل طماطم، طماطم اليوم. ايه. دوسي ذيك. يبغى؟ اطلع. ليش؟ اطلع. لا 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 لا. اسوي كيف طماطم؟ قول. هاك بشي شنو طيب. طبق حريشي. الحمد لله والشكر يا رب العالمين، شبعنا، يا رب يزيد النعمة. يلا النوب نروح ننام، ننام نرتاح، والعصر نجيكم. يلا يلا، bye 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 bye.